العشرة. راه في خاطرك يا رشيد وحدك سير لا ما نساوش اللون. عاوني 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 لا تمني أخي. الله يجعل راينا في دمباركنا، الله يربحنا ويربحكم، الله يرحمنا ويرحم والدينا، الله يرحم جدودنا، الله يرحم اخواننا، الله يرحم سهارنا، الله يرحم اللي ما عنده من رحم عليه، الله يرحم الشهداء اللي حروا هذا الوطن وخلاونا مستقلين ونتبختروا فيه.